السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ الاخبار؟ يا رب تكونوا كويسين. معاكم النهارده اسلام العربي في فيديو جديد، وهنتكلم فيه عن افضل طريقه لتحقيق ال 4000 ساعه مشاهده. في العادي اول ما بتبدا دايما على اليوتيوب، انا وحضرتك واي حد بيبدا على اليوتيوب دايما بيحاول يدور على تحقيق شروط الربح من اليوتيوب، واللي هو الشرطين الكبار: ال1000 مشترك وال 4000 ساعه مشاهده. وطبعا اليوتيوب بعد كده زود شرطين تانيين مش مهمين بالنسبه لنا دلوقتي. انا دلوقتي جاي اقول لك على افضل طريقه لتحقيق فيها ال 4000 ساعه مشاهده في وقت قياسي، واللي اغلب الناس بتستخدمها، واللي انت لما تستخدمها على مرور الوقت هتلاقي الموضوع تحقيق ال 4000 ساعه مفيش ابسط واسهل منه. يلا بينا نبدا. في الاول كده، لو دي اول مره تشوفني فيا ريت تعمل لايك وتشترك في القناه. هتلاقي في زرار احمر كده تحت، بضغط عليه اشتراك كده، والاشتراك مش بفلوس يا جماعه. ثانيا طبعا لو انت حد من عيلتنا اللي موجوده على النت فيا ريت تدعمنا بلايك عشان خاطر الفيديو ينتشر في اسرع وقت ممكن. دلوقتي هنبدا نشرح طريقه، ولكن انا قبل الطريقه هقول لك الاثبات، او هقول لك الطريقه دي جابت معايا عدد ساعات قد ايه في خلال فتره قليله. دلوقتي انا هوريك اثباتات بان فعلا الطريقه دي جابت معايا عدد ساعات في وقت قليل، عدد ساعات كتيره. وطبعا عشان خاطر انا لسه بادئها بالفعل الساعات قليله. طبعا الطريقه اول ما انت هتشوف الصور هتبدا تعرف انا قصدي ايه. دلوقتي لو فتحنا الصوره الاولانيه دي، الطريقه بتاعتنا هي طريقه البث المباشر. وقبل ما تقفل، ولو انت عندك علم موضوع البث المباشر، كمل معايا الفيديو لغايه الاخر عشان هوديك شويه تفاصيل تبقى عارفها في البث المباشر ما ينفعش تعملها عشان ما تبقاش مخالف، وفي نفس الوقت ازاي تستغله استغلال امثل. طيب طريقتنا هي طريقه البث المباشر. انت طبعا لازم تتفاعل مع الجمهور بتاعك، وخلينا نبص على الصور وبعدين نرجع نوضح الدنيا اكتر. دلوقتي انا في بث طلعت فيه، قعدت فيه حوالي ساعه 25 دقيقه، اجمالي وقت المشاهده 6 ساعات ونص. انا دلوقتي جيت خدت 6 ساعات ونص من غير ما اعمل اي مجهود، غير ان انا طلعت اتكلمت مع الناس، بدات اقدم لهم خدمات هم بيحبوها. انا مثلا الناس اللي معايا بعمل لهم تقييم للقنوات، عندهم استفسارات بتكلم معاهم فيها، بعمل دعم للقنوات من خلال مسابقات، ومن خلال برضو ان انا ساعات بعمل لهم اعلان ممول، او مثلا تبقى غلاف لوجو وخلافه. فبالتالي انا دلوقتي كان عدد المشاهدات بتاعتي 70، فعدد الساعات بتاعتي وصلت 6 ساعات 41 دقيقة. ده لو انا طالع بس مباشر واحد بس. طب تخيل انت بتطلع 2 في اليوم، او تخيل انت بتطلع كل يوم، فانت مثلا كل يوم انت ممكن تجيب 6 7 8 ساعات. طب هنقول يا عم المشاهدات عندك قليله شويه، كل ما تطلع كل ما في ناس جديده هتبدا تتعرف عليك، وبعد ما تبدا تتعرف عليك هتبدا تتابعك. وفي ناس بالفعل بتحب تخش على اليوتيوب، تبدا تخش على البث المباشر وتتفرج، وخاصه لو في المحتوى اللي هي مهتميه بيه. طبعا انا مش بقول لك اطلع اعمل بث مباشر لدعم القنوات زي حالاتي او الكلام ده كله، لا، اطلع اعمل بث مباشر في محتواك. طيب خلينا نخش على الصوره الثانيه، وهي صوره ان انا طلعت قعدت ساعه 49 دقيقه، فجبت اجمالي وقت المشاهده 9 ساعات 45 دقيقه، 10 ساعات الا ربع. على العلم ان المشاهدات بتاعتي ساعتها كانت قليله، كانت 47 مشاهده بس. طيب انا قعدت ساعه بعديها ساعه و46 دقيقه، ساعتين الا ربع، جبت فيهم حوالي 11 ساعه ونص، وكان عدد المشاهدات برضو 65 دقيقه. ولكن اللي يفرق معاك قوي متوسط مده المشاهده، ان في 65 مشاهد شافوا ولكن قعدوا معايا فتره طويله. طيب خلينا نقول ده كان اعلى وقت انا قعدت فيه بث مباشر، وهو ساعتين ونص، وانا جبت فيه 16 ساعه من مشاهدات قد ايه؟ 79. تخيل 79 دول لو وصلوا 200، لو وصلوا 300، لو وصلوا 500، تخيل عدد الساعات اللي انت ممكن تجيبها قد ايه في خلال بث مباشر واحد. وكل ده انا بادئ قناتي من فتره، ولكن انا ما بداتش اعمل بث مباشر باستمراريه غير قريب. يعني انا دلوقتي مثلا بنتكلم في حوالي 4 بثوث مباشره، دول اللي كانوا ورا بعض، وانا قبل كده في 1 أو 2. فانت بتتكلم ان انا اصلا مقصر في موضوع البث المباشر. فما بالك انت لما تبدا قناتك وتبدا تشتغل شويه، وبعد كده تبدا تعمل بثوث مباشره وتطلع في محتواك، تبدا تتكلم مع الناس المتابعين بتاعك، وبالفعل ان في ناس مشتركين بيشتركوا معايا في البث المباشر. تعالوا نشوف شويه احصائيات برضو بخصوص موضوع البث المباشر عشان اثبت لكم فعلا ان هي حاجه يعني رائعه جدا اليوتيوب موفرها لك، وان انت ما بتستغلهاش الاستغلال الامثل. لو دخلنا على الاحصائيات وجبنا هنا عرض المزيد، وبعدين رحنا جايبين هنا بدل ما هي عدد المشاهدات هنجيب وقت المشاهده بالساعات، هتلاقي ان كل الفيديوهات بتاعت البث المباشر بتاعتي هي اللي موجوده في الاول، دي جايبه لي اكتر عدد ساعات. بص كل فيديو قدام وقت المشاهده بالساعات ده جاب لي 81 ساعه. ان انا شفت يعني انت شفت ان مثلا في 16 17 ساعه جم، غير الناس اللي دخلت تتفرج على الفيديو بعد كده. في ناس ممكن تقعد تسمعنا بس واحنا قاعدين بنحلل القنوات او قاعدين بندردش، وهي شغاله في اي حاجه تانية وتقعد تسمع البث.
فالبث بيبقى في ناس بتشغله وهي سايقه العربيه، وهي بتنام، وهي قاعده بتعمل اي حاجه تانية، بتذاكر، فقاعده سامعه البث المباشر بتسلي وقتها. ففي ناس فعلا ممكن تخش على البث المباشر مش لازم تتفاعل، بس بتخش تتفرج او تسمع. طيب دلوقتي انت شايف البث ده جاب قد ايه؟ جاب 81 ساعه. البث اللي بعديه جاب 53 ساعه. البث اللي بعديه جاب 34 ساعه، وهكذا في جميع البثوث. انت دلوقتي عشان خاطر تبدا تحقق شروط الربح، انت محتاج تجيب 11 ساعه او 11 ساعه وشويه في اليوم على مدار سنه. طب انا دلوقتي بقدم لك فكره ان انت تبدا تحقق فيها كام ساعه في اليوم من خلال انك تطلع بس مباشر ساعه او ساعتين، وممكن توصل انك تحقق ب 16 و17 و20 ساعه. وده في البدايات. مش هقول لك كمان ان ده لما يكون عندك عدد مشتركين كتير، لا، انت لو كل اسبوع بتطلع مره 2 3 كل اسبوع، ساعتها فعلا انت هتحس بفرق، تحس ان في مشتركين موجودين، في مشتركين فعالين موجودين عندك في قناتك، وفي ناس بتبدا تتفاعل مع البث المباشر بتاعك. انا اول بث طلعته ما تفاعلش معايا غير 2 3. دلوقتي انا ممكن يخش لي في البث بال40 وبال50 واحد يخش ونبدا نتكلم. فهكذا في قناتك انت برضو لازم تبدا تشتغل على البث المباشر بتاعك تدريجي، واحده واحده، وما تحبطش. مش اول ما يبدا البث المباشر بتاعك وما تلاقيش ناس دخلت. انا قعدت بثين ما حدش فيهم دخل قال لي صباح الخير حتى، فطبيعي ان انت في الاول ما حدش يعرفك. فلما الموضوع يبدا يشد معاك شويه هتلاقي في ناس فعليا بتخش وبتبدا تتكلم معاك في محتوى، خاصه طبعا لو انت محتوى جيمنج او محتوى تعليمي، او حتى لو انت محتوى طبخ تبدا تتكلمي مع الناس في الطبخ وكل حاجه. تعالى بقى نخش في تفاصيل صغيره انت ممكن ما تاخدش بالك منها في البث المباشر، وساعتها هتاثر على البث. بالعكس، ده ممكن البث يقفل لك قناتك، او بمعنى صح يبدا يضرك. مبدئيا عشان تبقى انت عارف، البث المباشر ما ينفعش تنشر حاجه مخالفه، ما ينفعش تحط بثوث مباشره لماتشات او لمباريات او لمسلسلات او اي حاجه مش ملكيتك، عشان خاطر حتى لو انت جبت عليه ساعات لما تيجي تقدم قناتك للمراجعه الفيديو ده هيعتبر مخالف. بعيدا انك هتاخد انذار، فالساعات دي كلها هتروح عليك ومجهودك كله راح على الارض، وقناتك خدت انذار في التاني، ساعتها هتتقفل. تاني حاجه معايا وهو ان البث المباشر لازم يبقى فيه حاجه بتتحرك قدام المشاهد. ما تطلعش بث مباشر بشاشه سوداء وبتتكلم، لا، احنا عايزين حاجه بتتحرك. جيب كانك بتصور مثلا كوبايه قهوه او كوبايه شاي، وابدا اتكلم من الناس وتفاعل معاهم، يشوف البث هم بيتكلموا عن ايه ويبدا يتفاعل معاهم، فوريهم حاجه يشوفوها عشان ما يزهقوش. ما تحط الصوره بس وتبدا تتكلم مع الناس، غلط، مش صح. الناس هتبدا تزهق وتطلع من البث. انت كده ما استفدتش، ولا جبت مشاهدات، ولا جبت مشتركين، ولا جبت ساعات، ولا حتى اتفاعلت مع الناس بانك تطلع تتكلم معاهم. فدي ما ينفعش تعملها بكل يعني باي طريقه من الطرق. انت ما ينفعش تعمل كده، لا، اطلع صور مشهد، صور حد بيتحرك قدام المشهد ده، صور انك بتشرب حاجه، بتاكل حاجه، اتكلم مع الناس. لو بتطلع بشكلك طبعا يبقى يا ريت، عشان خاطر يتفاعلوا معاك اكتر ويبداوا يربطوا بينك وبين القناه وبينك وبين المحتوى. في ساعتها هم يبداوا يحبوا الشخص، مش بيحبوا المحتوى بس. النقطة الأخيرة، خلي بالك دايما من الكومنتات اللي بتتقال في البث عندك، وخلي بالك دايما من الحاجات اللي انت هتبدأ تنشرها في البث. يعني انت لو هتنشر فيديوهات او هتخش على فيديوهات حد، فخلي بالك دايما من حقوق الطبع والنشر، عشان انا اتلسعت منها وغيري اتلسع منها، وكلنا مرينا بنفس المشكله. ان انت بعد ما تخلص البث المباشر تلاقي في حقوق طبع والنشر جات لك على صوت مثلا انت شغلته في البث. فخلي بالك دايما من نقطه زي دي، وخلي بالك انت هتطلع تتكلم في بث مباشر عن ايه. ما يكونش موضوع مخالف، ما يكونش موضوع بيتكلم مثلا عن الحرب بين روسيا واوكرانيا، عشان خاطر دي اصلا عليها مشاكل الفتره اللي فاتت وكمان في اللي جاي. ما يكونش بيتكلم عن السياسه بصفه عامه وخاصه السياسه العالميه بصفه خاصه. فحاول دايما ما تتكلمش عن حاجات عليها خلاف. اتكلم عن محتواك. انت محتواك جيمنج، اطلع العب جيمنج، اطلع اتكلم مع الناس. محتواك رياضه، اطلع اتكلم عن الرياضه، اتكلم عن الماتشات. محتواك مثلا رعب، اطلع قول لهم الفيديوهات اللي انت عايزينها ايه. اتكلم مع الناس، طالع تعمل مسابقات، طالع تدي جوائز. كل ده مفيش اي مشكله فيه، بالعكس بيزود القناه، بيعلي رانك القناه، بيزود المشاهدات، بيزود مشتركين. يعني ساعات كمان انت ان شاء الله ربنا يكرمك وتحقق ارباح، فانت بتحط ارباح كمان على البث المباشر، فانت بتكسب كمان بث مباشر. فكل دي فوائد كتيره جدا للبث المباشر. حاول انت تبعد عن المشاكل اللي انا قلتها وركز في الفوائد بتاعتها. وطبعا الفيديو بتاعنا ده كان حاجه كده بسيطه بنبدا نتكلم فيها عن استراتيجيات ازاي تزود ساعاتك وازاي تحقق ال 4000 ساعه في اقل وقت ممكن. الفيديو طبعا لو عجبك ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناه عشان يوصلك الفيديوهات الجايه بتاعتنا. ان شاء الله استنوا البث المباشر بتاعنا، هيبقى كل يوم سبت واثنين زي ما احنا عارفين. وكومنتات طبعا موجوده بقى، اي وسائل التواصل موجوده برده في الوصف، تحت امركم في اي وقت. اشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو الجاي. سلام عليكم.